عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد من قناة محمد الجيمر، ورجعنا لكم في مقطع جديد وحلقة جديدة من سلسلة Among Us الحلقة الثانية. الحلقة الماضية يا شباب وصلتونها ل10 like، طبعا مثل ما طلبت منكم، وشكرا شكرا جزيل الشكر على انكم وصلتوني ل235 مشترك، وان شاء الله نوصل ل300 مشترك بأقرب وقت. فأول شي تضغط زر ال like، خلينا نوصل هذا المقطع ل10 like يا شباب. أوه والله خايف من هذا. إيه، وتشتركوا بالقناة إذا ما كنتوا مشتركين. طبعا يا شباب هذا شو هذا؟ لا، هذا دخلنا هذا شو اسمه ال game، فخلينا نشوف إذا نشوف مين القاتل يعني. طيب خلينا نروح من هون. okay okay okay، خلينا نروح نوصل الكاميرا. والله خايف منه هذا ال blue، ال blue خايف منه. انت يا ايش ايش مدري شو اسمك. لا لا تركنيش، لا تركنيش. مين مات؟ في حدا مات. مين مات؟ ما حدا مات يا عمو. طب شلون purple انت؟ شو عم يصير معك؟ اوه كل الناس صوتوا على red يا شباب، كل الناس صوتوا على red. خلينا نشوف اذا red ولا لا. مو هو، مو هو. طب ما حدا قال لك انت طيب تضغطي يعني؟ والله ما بعرف، ما حدا قال لك تضغطي، ما بعرف. طيب انس وهذا ال purple. طيب ايوه، لا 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 تركني تركني، والله اشك فيه، اشك فيه لل black الاسود، والله اشك فيه. لا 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 لا، والله فكرت حالي متت والله. مين ضغط؟ في واحد مات. ال red نحن من الاصل مات. طيب يا شباب صوتنا لعند هذا ال purple، بس خلينا نشوف اذا هو ولا لا، لان انا كان عم يتبعني من وراي. okay هو صح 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 علينا، صح علينا يا شباب. خلينا ندخل يا شباب game ثاني. هذا عم يستنى. شو عم تستنى يا حبيبي؟ في حدا مات هون؟ ما حدا مات. لا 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 لا، تركوني تركوني. نينجا راح. هاي اياد، اياد شو معنى اياد؟ بدي بس اياد يضغط. لا كريم تركني. طيب خلينا نروح يا اخي، ما بدي اتنح واروح، ما بدي ما بدي. لا ايوه ضغط واحد. مين مين ضغط؟ راح. يا سيدي هذا نينجا، نينجا يا شباب، اتوقع نينجا. طيب يا شباب تم التصويت كله على رها، كله عم يقول رها. طيب خلينا نشوف اذا رها ولا لا. Was not the imposter. انا قلت لكم يا شباب يا اياد يا نينجا يا كريم، فانا راح ابتعد عنهم قدر المستطاع. طيب شلون بدك اشوفهم؟ لا عم يلحقني، عم يلحقني هو كريم، هو كريم، كريم هو كريم، كريم يا شباب. يمكن بس ما بدي. اوه كمان طلع لي كلب، هو كريم، الكلب كريم. طيب لا تركني نينجا. شو صار؟ مو نينجا. يا لا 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 تركوني. اي اهرب اهرب. ضغط ضغط يا شباب. هذا كريم، كريم انا اصلا متوقع من اول game. كريم كريم يا شباب، كريم. He كريم كريم not me not me. كريم عم يقول not me not me. كله صوت على كريم. لنشوف اذا كريم ولا لا يا شباب، وان شاء الله نفوز. okay يلا. الله الله، GG يا شباب، ملك التحقيقات كنا بهذه الحلقة. وهنا يا شباب نكون وصلنا لنهاية هذه الحلقة. لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe وتضغطوا على جرس التنبيه عشان يوصلكم كل شيء جديد على قناة محمد آل جيمر. ومع السلامة.